السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازي حضراتكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. إيه النهارده هتكلم على حاجة بسيطة كده، بس في ناس كتير جدا ما تعرفهاش او في ناس تعرفها. تمام؟ النهارده في مثلا بتروح تكشف في عيادة او في مستشفى، الطبيب بيقول لك انا عايز تحل لي حقنة الكونترلوكو ديت او التربوسيد او السيفازون، الحاجات الانتي بيوتيك ديت. تمام؟ بتحلها لي مثلا في 150 او 200 او 100 سم محلول ملح او جلوكوز 5%. ففي بعض الناس ما تعرفش، يعني عندها المحلول في البيت. انا مش عشان بقى كل ما اجي احل مثلا الحقنه اللي معايا في 100 سم او في 150 سم هجيب محلول زي ده وافضل افضي فيه لما يتفضل لي حاجه. وممكن انا يعني في حقن بتبقى ساعات محتاجه 100 سم، يعني 100 سم بالنسبه للاطفال والرضع والحاجات دي. انا مش كل مره هجيب محلول مثلا ب 30 40 جنيه ارميه كله علشان اخد منه مثلا 100 سم او 150 سم. تمام؟ فانا النهارده جايب لكم حاجه كويسه جدا جدا جدا، في ناس كتير تعرفها في ناس كتير ما تعرفهاش. جهاز السالو 6، اكيد في ناس تعرفه في ناس ما تعرفوش. تمام؟ انا هفتح لكم الجهاز قدامكم وهقول لكم الجهاز ده بتستخدموه ازاي. ده اسمه جهاز السالو 6، متدرج زي ما احنا شايفين كده من اول 0 10 لغايه 150 مللي. ادي الجهاز، ده جهاز المحلول بتاعنا الطبيعي العادي خالص اللي هو ده بتاع المحلول. تمام؟ وبالنسبه للسالو 6 ده، بالنسبه اول حاجه بعملها بقفل الكلام بتاعه اهو، ده القفل بتاعه بمعنى صح، بقفله اهو. تمام؟ وادي ده اللي بيدخل معانا في المحلول بتاعنا اذا كان 5% او رينجر او اي حاجه زي ما الطبيب بيقول. تمام؟ انا دلوقتي انا عندي جهاز راكب اهوت. طب انا عايز اعبي 100 مللي من ده، هتصرف ازاي؟ انا هقول لك. عندنا المحلول بتاعنا الطبيعي اهوت، بخرج كده المحل. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا ده في محاليل زي ما قلت لكم قبل كده، في محاليل محترمه بتبقى المنطقه ديت عباره عن جلد رابر كده. تمام؟ بتدخلها بكل سهوله وبتطلع، ما تلاقيش المحلول بنقط، بيجي قافل اوتوماتيك لوحده. انا عندي المحلول بتاعي اهو. انا مثلا الحقنه بتاعتي هتتحل مثلا في كام؟ في 100 سم. بفتح هذا الكرامب بتاعي اهو، بفتح القفل. شايفين كده؟ معلش انا اسف، اول حاجه انا غلطت فيها بقفل جهاز المحلول زي ما قلت لكم قبل كده في الفيديوهات اللي قبل كده، كاني بقفل جهاز المحلول الاول وبفتح. شايفين بيتملى ازاي؟ شايفين كده؟ ده الهواء، ده الاير بتاعه. هقول لكم دلوقتي استخدامه. انا مثلا عايز مثلا انا عايز 100 مللي زي ما احنا شايفين اهوت. او ليكن عشان ما اغيبش عليكم، بس انا عايز 50 مللي مثلا. شايفين ال 50 اهيت؟ جبت ال 50 اللي انا محتاجهم، بقف الكلامب بتاعي، بقفل الجهاز بتاعي من فوق اهوت. تمام؟ كده معانا معانا ال 100 مللي اهو. تمام؟ تخيل ده لو في زي ما قلت لكم ده جلد رابر، انا هطلع بالجهاز بتاعنا من هنا مش هينقط، وهعلقه فوق. تمام؟ علشان اشغله للبيشنت. وادى معانا. بسم الله الرحمن الرحيم. ده الجهاز بتاعه. الجهاز حاجه بصراحه محترمه جدا، مش الاجهزه اللي بنشوفوها الايام ديت. الجهاز بتاعنا اهوت، بطلع منه الاير. اول حاجه بعبي الخزانه اهوت. تمام؟ شايفين كده؟ شايفين اهو كل ده اير طالع اهو. شايفين؟ طبعا هو بطيء شويه علشان واطي، يعني المحلول واطي نفسه. خرجت الاير بتاعي
بقفل الكلام وبحط الميديكيشن، بحط الميديكيشن بتاعي هنا، او ممكن احطه من هنا عادي خالص مفيش اي مشاكل. وادي المحلول شغال معانا، المحلول بيخلص بقف المحلول وبشيله. حاجه محترمه جدا وحاجه كويسه خالص للناس اللي هي فعلا بتحتار ان انا احط يعني كميه محلول قد ايه. انا مش عارف، مش عارف احط ال 100 او ال 200 او ال 150. ده حاجه سهله جدا، ده اسمه جهاز سالو ست، موجود عند اي حد بيبيع مستلزمات طبيه. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو بتاعي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.